عزيزي المشاهد، هلو. اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن أهمية دور الصيدلي في مصر القديمة. ايه رأيكم النهاردة نتكلم عن مشاكل الرئتين وازاي تم علاجها في الوقت ده؟ كلنا عارفين طبعا ان الرئة تعد من أهم أعضاء جسم الإنسان، لكن نتيجة لإصابة بعض الفيروسات والبكتيريا والميكروبات ممكن يحصل التهاب حاد، ونتيجة للالتهاب الحاد ده ممكن يحصل نوع من السعال أو ضيق في النفس أو الحمى. قال لك إن القدماء المصريين عرفوا يحضروا بعض الوصفات الطبية واللي بتعالج كل المشاكل دي، واستخدموا فيها عسل النحل. طيب ليه استخدموا عسل النحل؟ قال لك والله عشان عسل النحل له القدرة على القضاء على البكتيريا والفيروسات والميكروبات وغيرها، وكمان بيقاوم الأكسدة. وفي برديات كتير اتكلمت عن الموضوع ده زي بردية هيرست واللي بترجع للأسرة 18. قال لك إن في بعض الحالات كانت بتيجي تشتكي من التهابات في الحنجرة والقصبة الهوائية، وكان بيتم علاجها ببعض الوصفات الموجودة في بردية برلي. من الوصفات دي وصفة 338، ودي وصفة كان بيتم فيها العلاج باستخدام قشدة بلدي صبحة ونضيف عليها عسل نحل وناكل المخلوط ده لمدة 4 أيام. ووصفة تانية كمان كنا بنستخدم فيها البلح المجفف، واللي بنجيبه ونفتته ونضيفه مع نص لتر لبن، والوصفة دي كانت شائعة أكتر للأطفال. والوصفة الثالثة معانا في بردية برلين كانت عبارة عن لبن رايب وعسل نحل، وبنديهم للمريض لمدة 4 أيام. ومن الحالات اللي تثبت أهمية ودور الصيدلي في مصر القديمة إنه كان بيتم علاج السعال باستخدام البخار ده عن طريق استنشاق دخان بعض الأدوية بواسطة أنبوبة الاستنشاق. وبكده نكون اتكلمنا بشكل مبسط عن علاج بعض الأمراض في مصر القديمة. دمتم سالمين.